ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ هنكمل النهارده مع بعض الفصل التاني الجزء التاني فيه. تعالوا نقراه مع بعض ونعرف أسامة حصل له ايه. هنا أسامة بعد ما ركب السمكة والسمكة مشت بيه في البحر علشان يبحث عن أماني. أسامة من بعيد رأى حيوانا بحريا عجيبا له 8 أذرع تتحرك في كل ناحية. إنها أذرع كبيرة طول الواحدة منها حوالي 4 أمتار. وتذكر عقلة الإصبع أنه سبق أن رأى هذا الحيوان البحري العجيب في فيلم سينمائي اسمه مغامرات موجة بحر. يبقى عقلة الإصبع رأى حيوانا بحريا عجيبا. الحيوان له 8 أذرع وطول كل ذراع 4 أمتار. شافوا فين الحيوان ده؟ في فيلم سينمائي اسمه مغامرات موجة بحر. طيب بعد كده أسامة تذكر أن هذا الحيوان اسمه الأخطبوط، وذلك الفيلم كان الأخطبوط في معركة عنيفة مع حوت من الحيتان. إيه اللي حصل في المعركة دي؟ انتصر الحوت وأكل الأخطبوط. وعقلة الإصبع تمنى أن يرى مثل هذه المعركة بعينيه في قاع البحر. أسامة شعر بسعادة كبيرة جدا عندما رأى حوتا ضخما يتجه فعلا ناحية الأخطبوط، وحسب أو ظن وتوقع أنه سيرى المعركة العنيفة التي تمنى أن يراها، اللي هي المعركة ما بين الحوت والأخطبوط. طيب بعد كده إيه اللي حصل؟ حدث شيء غريب. إن الأخطبوط عندما رأى الحوت الضخم أسرع وأخرج من جسمه مادة كالحبر انتشرت حوله في الماء فأخفته عن الأنظار. وبهذه الحيلة أو الخدعة أفلت الأخطبوط من الحوت وضاعت المعركة على عقلة الإصبع. لما يجي هنا سؤال يقول لي كيف أفلت الأخطبوط من الحوت الضخم؟ أخرج من جسمه مادة كالحبر انتشرت حوله في الماء فأخفته عن الأنظار. بالحيلة دي أو الخدعة دي قدر الأخطبوط إن هو يهرب من الحوت. طيب بعد كده بينما الحوت الضخم يلف ويدور بحثا عن الأخطبوط الذي اختفى، رأى عقلة الإصبع إيه تاني؟ سمكة متوحشة طولها حوالي 4 أمتار ولها طرف طويل مدبب كالسيف طوله متر تقريبا. يبقى لقى السمكة دي كان طولها 4 أمتار ولها طرف مدبب طوله متر تقريبا. كانت هذه السمكة أصغر من الحوت الضخم، ولكن عقلة الإصبع رآها تندفع بكل قوة وتهجم على الحوت الكبير وتطعنه بسيفها الطويل طعنة هائلة ثم تشتبك معه في معركة عنيفة. يبقى ايه السمك اللي هجم على الحوت كان اسمه ايه؟ كانت اسمها سمكة أبو السيف. طب بعد كده عقلة الإصبع قال لنفسه ايه وهو يرى هذا المنظر الغريب؟ هذا السمك أبو السيف متوحش حقا يهجم على حوت أكبر منه بجرأة عجيبة. إن أعماق البحار فيها كثير من العجائب والغرائب. سبحان الله الذي خلق كل هذه المخلوقات. صارت السمكة الكبيرة التي كان يركبها عقلة الإصبع وعلى ظهرها عقلة الإصبع يبحث عن أخته أماني. طبعا ازداد خوفه عليها بعد ما شاف الغرائب والعجائب والأسماك المتوحشة في قاع البحر، وأخذ يفكر ويفكر ماذا يستطيع أن يفعل لكي يعرف مكانها. كان السؤال سهل ولكن الإجابة كانت صعبة جدا. في الحقيقة لم يستطيع أسامة طبعا أن يجد أي إجابة، وضاقت الدنيا أمامه حتى أصبحت أضيق من ثقب الإبرة. ولكن تذكر قول الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم فإن مع العسر يسر إن مع العسر يسر. وتذكر الشاعر يقول ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. فقال لي نفسي لا تيأس يا أسامة، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. يا أسامة ليس أمامك إلا الدعاء، لأن الله يقول وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. طيب إيه اللي حصل بعد كده لأسامة؟ هنا وجد أسامة نفسه يقول بقوة وإيمان يا رب. وبينما هو في خيالاته وتأملاته أحس حوله حركة غير عادية. شاف إيه تاني أسامة؟ رأى الأسماك تسارع بالهرب وقد ظهر عليها الفزع الشديد والخوف الشديد. عرف عقلة الإصبع السبب. يا ترى كان إيه السبب؟
رأى سمكة كبيرة مفترسة، سمكة أكبر من سمكة أبو سيف، طولها حوالي 6 أمتار ولها طرف كالمنشار طوله 2 متر تقريبا. يبقى السمكة كان طولها 6 أمتار ولها منشار أو طرف كالمنشار طوله 2 متر تقريبا. تهجم على الأسماك المذعورة، مذعورة يعني خائفة، وتضربها بهذا المنشار ذات اليمين وذات الشمال، فتمزق أجسامها وتقطعها ثم تأكلها. طب السمكة الكبيرة اللي كان يركبها أسامة إيه اللي حصل لها؟ قال لي هي كمان ما فلتتش من سمكة أبي منشار، أصابتها ضربة قوية من هذا المنشار فقطعتها نصفين. عقلة الإصبع إيه اللي حصل له؟ طار عقلة الإصبع من شدة الضربة وأخذ يتقلب في الماء وهو يحاول أن يبتعد عن السمكة ذات المنشار حتى لا تأكله مع الأسماك الممزقة. نجا عقلة الإصبع من الموت بأعجوبة، ولكنه فقد السمكة الكبيرة التي كان يركبها وأصبح يتنقل في الماء طبعا بصعوبة. يجي يقولي ليه أسامة أصبح يتنقل في الماء بصعوبة؟ لأنه طبعا فقد السمكة التي كان يركبها. كان مين السبب في إن هو يفقد السمكة؟ طبعا سمكة أبي منشار لأنها قطعتها بالمنشار نصفين. بدأ طبعا وهو ما زال يفكر كيف يجد أخته أماني في هذا البحر الواسع الكبير. كل طبعا ما بيزيد تفكيره كل ما بيزيد حيرته وبيقول يا رب. بدأ أسامة يتذكر كلام أخته وهما على ظهر الحمامة عندما كانت تقول له إنه بحر جميل حقا، ولكنني أشعر أنه مخيف لي، فهو واسع واسع لا يظهر له أول ولا يظهر له آخر، وأنا أخاف أن تتعب الحمامة فتقع بنا في البحر. وأخذ عقلة الإصبع طبعا يقول لنفسه كأنها كانت تحس ما سيحدث، إن الحمامة لم تقع، أما نحن فقد وقعنا وأماني تاهت في البحر وأنا لا أعرف ماذا أفعل. يا رب ساعدني في حل هذه المشكلة الكبيرة حتى ألقى أماني الصغيرة وأرجع بها إلى البيت، لأني كنت السبب في كل ما حدث. هنعرف الجزء الثالث، يا ترى أسامة هيلاقي أماني ولا هيكمل في المغامرة دي لوحده؟